عليكم. معكم الأخ عبد الرحمن دكير على القناة دكير إنجليش. سؤال الحلقة: What can I do to protect myself of disease؟ كيفاش يمكن لي نحمي نفسي من هذا المرض يعني ديال كوفيد 19. الله يحفظ جميع المسلمين وجميع الناس أجمعين. Protection measures for everyone، يعني المقاييس ديال الاحتياط يعني من أجل أي واحد. هذا الجواب يعني هذا السؤال وجواب خديناه من الموقع ديال منظمة الصحة العالمية. دونك باش يكون داكشي رسمي، دونك منها غادي يعني تنشوفوا الأجوبة الرسمية، ومنها يعني تنطوروا المهارات ديال النطق ديالنا باللغة الإنجليزية إن شاء الله. دونك هنا كان يعني ماشي برينسيبال، يعني ماشي رئيسية، دونك غنقراوها كان your year بحال كاينه حدا of or precaution. دونك هادي غنقراها. You can reduce your chances of being infected or spreading COVID-19 by taking some simple precautions. يعني تقدر تنقص من الحظوظ باش يعني ما تصابش بهذا الفيروس اللي منتشر باتخاذك هاد الاحتياطات. كاين 6 ديال النقط. النقطة الأولى تتقول regularly and thoroughly clean your hands with an alcohol-based hand rub or wash them with soap and water. يعني قالك بانتظام وبطريقة شمولية نظفوا اليدين ديالنا يعني بالماء والصابون أو لا يعني سائل ديال الكحول ندهنوه في اليد ديالنا، ولكن على حسب العلماء يعني يستحب يعني الماء والصابون أو الماء فقط، لأن الكحول بيست هاند راب يعني تقتل جميع البكتيريا اللي في اليد النافعة والضارة. دونك من الأحسن الماء يكفي. واي لماذا؟ Washing your hands with soap and water or using alcohol-based hand rub kills viruses that may be on your hands. علاش؟ لأن غسل اليدين ديالك بالماء والصابون أو استعمال هاد الكحول، المادة الكحولية، سائل كحولي تقتل هاد الفيروسات اللي يمكن تكون فوق اليد ديالك. النقطة الثانية، دونك النقطة الأولى قلنا تنظيف اليدين. النقطة الثانية maintain at least 1 meter 3 feet distance between yourself and anyone who is coughing or sneezing. يعني نحافظوا على المسافة ديال على الأقل 1 متر بينه وبين الآخر. يعني أي واحد تيكحب أو تيسعل أو تعطس يعني خاصنا نخليو المسافة. ودابا اليوم الصباح بينو في أمريكا أنه الإنسان يعني ماشي ضروري تبان فيه الأعراض باش ناخدو هاد المسافة. يقدر ما تبانش فيه الأعراض هو فيه الفيروس، يعني يكون تيهضر معاك ويمكن يدوز لك الفيروس. دونك هادشي باش تنصحوا جميع الناس اللي غادي يخرج يتكلم مع شي شخص ولا هذا من الأحسن يدير الكمامات باش يحافظ على راسو. واي لماذا؟ When someone coughs or sneezes, they spray small liquid droplets from their nose or mouth which may contain virus. لأن أي واحد تيكحب ولا تيعطس ولا تيسعل يعني تيرش بواحد السائل اللي هو قطرات يعني دقيقة جدا اللي تتخرج من الأنف ديالو أو الفم ديالو اللي تتحمل الفيروس. If you're too close, you can breathe in the droplets, including the COVID-19 virus, if the person coughing has the disease. يعني إلا كنتي قريب منه تقدر يعني تنفس هذوك القطرات اللي فيهم الفيروس اللي في هاد لا بيرسون اللي يعني اللي تيكحب يكح وعنده هذا المرض. النقطة الثالثة avoid touching eyes, nose and mouth. يعني بعد ما تقيش الوجه ديالك، يعني لأن الفيروس يدخل من العينين ومن الأنف ومن الفم. لماذا؟ why
Hands touch many surfaces and can pick up viruses. لأن اليد تتقيس بزاف يعني المواد، السطح ديال المواد، وتقدر تجمع الفيروسات. Once contaminated, hands can transfer the virus to your eyes. يعني une fois هذوك اليدين يعني تيتوشيو الفيروس تيوليو يعني فيهم الفيروس تيتكونتامينا، واليد تقدر ترسل الفيروس على العينين ديالك او الانف او عن طريق الفم. هادشي باش ما خصناش نقيسو الوجه ديالنا منين نقيسو بعض الاشياء اللي شاكين فيها. From there the virus can enter your body and can make you sick. يعني من هاد ثلاثة نقاط، العين والفم والأنف، تقدر الفيروس يدخل الجسم ديالك ويعني يجعلك مريض. النقطة الرابعة، make sure you and the people around you follow good respiratory hygiene. يعني كن جعل من الأكيد بأن الناس اللي حولك يعني يكونوا متبعين واحد التنفس اللي هو يعني في مكان نظيف. This means covering your mouth and nose with your bent elbow or tissue when you cough or sneeze. هذا يعني بأنه تغطي الفم ديالك أو الأنف ديالك بالمرفق ديال اليد ديالك، يعني الكود ديال اليد ديالك تعطس فيه، يعني تني يديك وتعطس فيها، ولا مثلا شي كلينكس شي ثوب او هذا تعطس فيه او يعني تسعل فيه. Then dispose of the used tissue immediately. من بعد ذلك حاول تخلص من ذاك المنديل او من ذاك المشوار يعني مباشرة. لماذا؟ Why? Droplets spread virus. By following good respiratory hygiene, you protect the people around you from viruses such as cold, flu and COVID-19. يعني لماذا؟ لأن هذوك القطرات تنشروا الفيروس، وبهذا يعني بتتبع هذا التنفس النظيف تحمي راسك وتحمي الناس اللي حولك من هذا الفيروس، ومن يعني الفيروس ديال نزلة برد او ديال الفلو اللي جايه من انفلونزا باش تكون يعني الحمى او الفيروس ديال كوفيد 19. خامسا، النقطة الخامسة، stay home if you feel unwell. يعني بقى في الدار، استقر في المنزل ديالك، يعني دير الحجر المنزلي الى حسيتي بان يعني الصحة ديالك ليس على ما يرام. If you have a fever, cough and difficulty breathing، إلى عندك الحمى، السخانة أو تسكحب أو صعوبة في التنفس، seek medical attention، يعني حاول تبحث على الرعاية الطبية، and call in advance، ويعني اتصل بهم مسبقا. Follow the direction of your local health authority، تابع يعني التوجيهات ديال يعني الهيئة الصحية المحلية، يعني ديال المستشفى اللي قريبة منك. لماذا؟ Why? National and local authorities will have the most up-to-date information on the situation in your area. يعني لأن على المستوى الوطني والمحلي الهيئة المحلية يعني تيكون عندهم آخر المستجدات والأخبار حول يعني ظروف المنطقة اللي انت فيها. Calling in advance will allow your healthcare provider to quickly direct you to the right health facility. يعني الاتصال مسبقا بهذه الهيئة الصحية اللي قريبة لك بسرعة توجهوك يعني في المنطقة يعني الصحية اللي هي يعني فيها هاد لي زيكيبمون باش تكون عندك الرعاية الطبية. They will also protect you and help prevent spread of viruses and other infection. هذا أيضا تيحميك وتساعدك باش يعني تمنع انتشار الفيروس يعني وتلوث مناطق أخرى.
النقطة السادسة والأخيرة: keep up to date on the latest COVID-19 hot spots. يعني تتبع يعني آخر الأخبار ديال فين كاين هذا الفيروس بكثرة، يعني مدن كان cities or local areas، يعني مدن أو مناطق محلية where COVID-19 is spreading widely، فين كاين الفيروس منتشر بصفة واسعة. If possible avoid traveling to places، إذا كان ممكن حاول تجنب السفر إلى هذه الأماكن، especially if you are an older person or have diabetes, heart and lung disease، خاصة إذا كنتي رجل مسن أو عندك مرض السكري أو مشاكل القلب، مرض القلب أو مرض الرئة. لماذا؟ Why? You have a higher chance of catching COVID-19 in one of these areas. لأن هناك احتمال كبير للإصابة بهذا الفيروس في تلك الأماكن. دونك هادو هما 6 نقاط اللي عطات منظمة الصحة العالمية للجواب على هذا السؤال: كيفاش تحمي نفسك. يعني ان تلخيص، يعني أولا يعني غسل اليدين بصفة شمولية وبانتظام، يعني هنا يمكننا نختصروا على الماء أو الماء والصابون. النقطة الثانية البعد الاجتماعي، يعني يكون على الأقل 1 متر 2 متر بيني وبين أي واحد، لأن تقدر ما تبانش فيه الأعراض وتحمل الفيروس. ثالثا ما نقيش الوجه ديالي، العينين، الأنف والفم ديالي، لأن منهم تقدر يدخل الفيروس إلا قصت شي حاجة. النقطة الرابعة هي أنه نتبعوا يعني التنفس النظيف. إلى عطست أو كانت كحة أو سعال نديرها فوق واحد المشوار أو كلينكس ونتخلص منه بسرعة، أو إلى ما جاتني بسرعة يمكن لي ندير الكود ديالي، المرفق ديال اليد ديالي باش ما نأذيش الآخرين. النقطة الخامسة هي إلى حسيتي يعني بشوية الحمى أو الكحة أو هذا يمكن لي أو صعوبة في التنفس، يمكن لك تتصل بالرعاية الهيئة الصحية المحلية باش ترشدك الأقرب مكان اللي فيه رعاية صحية، اللي فيه تجهيزات باش يتابعوا الحالة ديالك. سادسا هو يعني تكون عارف المناطق اللي فيها الفيروس بشدة باش تجنب السفر إليها، خاصة إذا كنت راجل مسن أو عندك مشاكل في يعني مع السكري أو مرض القلب أو الرئتين. دونك هذا هو ملخص هذه الأجوبة ديال هذا السؤال. دونك ان شاء الله الى عندكم كومنتير ولا هذا خليو لنا تحت لا فيديو، الى ان نلتقي سؤال اخر حول نفس الموضوع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.